Hello everyone, معكم عمار and welcome to Step by Step English. في الإنجليش عندنا في 5 vowels اللي هما الحروف المتحركة، وهما ال A وال E وال I وال O وال U. وكل حرف من الحروف دي ليه 2 sounds، وهما short sound صوت قصير واللونج ساوند صوت طويل. والنهارده هنتكلم عن الشورت ساوند، ونبدا باول حرف معانا هو حرف الاي، والشورت ساوند منه هو ولاحظ اني فتحت بقي بشكل واسع كاني باكل تفاحه بالظبط. For example hat hat. وكلمة hat بمعنى قبعة، والصيغة دي بنسميها CVC، يعني consonant vowel consonant، يعني حرف ساكن متحرك ساكن. والصيغة دي بتساعدني أتعرف على الكلمات الشورت. وتاني حرف هو حرف الإي، والشورت ساوند بتاعه هو إيه. كأن حد بينده عليك وانت مش سامعه فبتقول له إيه. For example vet vet vet. Once again vet بمعنى طبيب بيطري. وثالث حرف هو حرف الاي، والشورت ساوند بتاعه هو ايه. For example sit Once again sit بمعنى يجلس. والحرف الرابع معانا هو حرف الاو، والشورت ساوند منه هو For example dog dog. One more time dog dog. والحرف الأخير معانا هو حرف اليو، والشورت ساوند منه هو For example cut cut. One more time cut cut. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير، ولو انت اول مرة تزورنا على القناة ما تنساش تعمل سبسكرايب وتتابعنا في فيديوهات جديدة. وسلام.